بسم الله الرحمن الرحيم. يا قابل توبة آدم يوم عاشوراء، يا فارج كرب ذي النون يوم عاشوراء، يا جامع شمل يعقوب يوم عاشوراء، يا سامع دعوة يوم موسى وهارون يوم عاشوراء، يا مغيث إبراهيم من النار يوم عاشوراء، يا رافع إدريس إلى السماء يوم عاشوراء، يا مجيب دعوة صالح في الناقة يوم عاشوراء، يا ناصر سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم يوم عاشوراء، يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصل على جميع الأنبياء والمرسلين واقض حاجاتنا في الدنيا والآخرة، وأطل أمرنا في طاعتك ومحبتك ورضاك، وأحينا حياة طيبة وتوفنا على الإيمان والإسلام برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بإز الحسن وأخيه وأمه وأبيه وجده وبنيه وفرجنا عنا ما نحن فيه. फिर 7 बार पढ़ें। सुब्हानल्लाहि मिल अल मीज़ान व मुमतहल इल्म व मबलग रिदा व ज़िनतल अर्श ला मलजा व ला मनजा मिनल्लाहि इल्ला इलैहि। सुब्हानल्लाहि अदद अश-शफ़्इ वल वत्रि व अदद कलिमतिल्लाहि त्ताम्माति कुल्लिहा नस्अलुका अस्सलामता برحمتك يا أرحم الراحمين. وهو حسبنا ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات عدد ذرات الوجود وعدد معلومات الله، والحمد لله رب العالمين.